لو قلت لك ان اكبر داعم لحمزة عبد الكريم اليومين دولت مش لاعب مصر ولا اعلامي مصري ومش حتى النادي الاهلي، هتصدق؟ لان الغريب ان اكبر جهة بتدافع عن قيمة اللاعب حاليا هي برشلونة نفسه. والله. والصورة اللي قدامك دي يمكن تكون ابلغ رد على اي شخص فضل يقلل من حمزة عبد الكريم خلال الايام الاخيرة. تعالوا نفهم القصة، لان الموضوع هنا مش مجرد صورة على السوشيال ميديا ولا مجرد بوست عادي، الموضوع اكبر من كده بكتير. برشلونة نشر صورة لعدد من لاعبين المشاركين في كاس العالم وكتب عليه فاخرين بمشاهدة هؤلاء اللاعبين في كاس العالم. ولما تبص على الصورة هتلاقي حمزة عبد الكريم موجود وسط اسماء كبيرة جدا، وده في حد ذاتها رسالة من النادي يعتبر واحد من اكبر اندية العالم، وبيقول فيها ان اللاعب ده جزء من مشروعنا، واللاعب ده احنا شايفين فيه مستقبل، واللاعب ده يستحق يكون هنا. لكن الغريب في نفس الوقت اللي برشلونة بتعمل فيه كده طلع الناس عندنا تتعامل مع الموضوع وكأنه نكتة. وقبل ما نكمل خلينا نشوف الفيديو ده الاول، لان اللي اتقال فيه هو بالظبط سبب الفيديو اللي احنا بنعمله النهارده. يعني انا مثلا عندي ملحوظه على حمزه علاء، يعني ما فهمتش. انا حاسس ان كل الاخبار على حمزه علاء، حاسس ان حمزه علاء سوري حمزه عبد الكريم، شكرا يا مخبزي، حمزه عبد الكريم اديني غلطت في الاسم. لا غلطت في الاسم يعني ايه؟ يعني لسه الراجل مش معلم معايا يعني ما اعرفوش ما شفتوش. انا نفسي هو راجل بقدم برامج، غلطت في الاسم. حمزه عبد الكريم مش حمزه علاء. حمزه علاء ده جون اعرفه، شفته في المنتخب الاولمبي. يعني اللي انت بتقوله ده صدفه ولا غلطت بجد؟ لا ما غلطتش، انا اقصد حمزه عبد الكريم راح برشلونه، طب خير، بيلعب 19 سنه، خير. انا ممكن اجيب فرقه ام بي 19 سنه تكسب برشلونه 19 سنه عادي جدا الاهلي كان بيكسب اياكس وبيكسب فرق كتير جدا 19 سنه، فاحنا ليه بنحمل الولد 19 سنه حاسين ان هو هيجيب لنا كاس عالم وفليك هياخده؟ وفليك يا عم موهبه وكل حاجه بس يعني عندنا مثلا لعيبه معاه في المنتخبات كان بيقعد لها احتياطي افضل منه مثلا او زيه، ما خدوش الضجه دي. لعيبه كتير يعني، في بوستانجي تقريبا كان بيلعب، في كباكا، في محمد هيثم ابو عظيم، اللعيبه اللي كان هو بيقعد لهم احتياطي. حمزه عبد الكريم ما شفناش حد خد الضجه دي والكلام ده. طب ليه يا ترى؟ ليه؟ سؤال بساله. شفت؟ المشكلة انه مش مختلف مع الاهتمام بحمزة، الاختلاف عادي. المشكلة في نبرة السخرية والتقليل من تجربة لاعب مصري صغير لسه في بداية الطريق. يعني انت ممكن تقول اللاعب لسه محتاج يثبت نفسه، ممكن تقول لسه بدري نحكم عليه، ممكن تقول برشلونة مش معناها انه بقى نجم عالمي، كل ده كلام منطقي. لكن انك تحول وصول لاعب مصري لبرشلونة لمادة تريقة، هنا لازم النقل. وده الجزء اللي انا فعلا مش قادر افهمه، لانك ممكن تختلف على مستوى لاعب، ممكن تختلف على توقعاتك لمستقبله، ممكن تقول لسه محتاج يطور نفسه، كل ده طبيعي. لكن انك تقلل من مجرد وصول لاعب مصري لبرشلونة، هنا لازم نقف شوية. لان السؤال الحقيقي هو احنا اصلا ليه فرحانين بحمزة؟ هل علشان بقى نجم عالمي؟ لا. هل علشان كسب الكرة الذهبية؟ برضه لا. احنا فرحانين لان لاعب مصري صغير قدر يوصل لمرحلة نادرة جدا، مرحلة ان نادي بحجم برشلونة يشوف انه يستحق فرصة، وده لوحدها قصة نجاح. حتى لو الطريق لسه طويل، حتى لو لسه محتاج يثبت نفسه، حتى لو لسه مفيش ضمانات للنجاح، ودي نقطة ناس كتير مش مستوعباها. لكن قبل ما نكمل، لو انت شايف ان الاعلام المصري بيدعم المواهب الصغيرة بالشكل الكافي، اكتب لي رأيك في التعليقات، وما تنساش تدعم الفيديو بلايك، لان اللايك هو اكبر دعم ممكن تقدمه لاي صانع محتوى وبيساعد الفيديو يوصل لناس اكتر. ويلا نرجع للنقطة المهمة، لان اللي مزعلني بصراحة مش النقد، انا مع النقد جدا، لكن ضد السخرية من اي موهبة، من اي موهبة مصرية بتحاول تعمل حاجة مختلفة. خصوصا اننا طول عمرنا بنشتكي ان اللاعيبة المصريين مش بيخرجوا لاوروبا، وبنشتكي ان المواهب بتضيع، وبنشتكي ان مفيش مشروع حقيقي لتطوير اللاعبين. طيب لما يجي لاعب يوصل لنادي عالمي، بدل ما نشجعه ونستنى نشوف هيعمل ايه نبدأ نقلل منه ليه؟ ودي مش اول مرة تحصل بالمناسبة، احنا شفنا الكلام ده قبل كده على لاعبين كتير، وشفنا ناس بتسخر من تجارب احتراف، وبعد سنوات اكتشفنا ان هم كانوا غلط. وعشان كده انا شايف ان حمزة عبد الكريم مش محتاج حد يبالغ فيه، وفي نفس الوقت مش محتاج حد يدفنه قبل ما يبدأ. سيبوا الولد يلعب، سيبوه يغلط، سيبوه يتعلم، سيبوه يثبت نفسه، وبعدين احكموا عليه. لكن الحكم قبل ما يبدأ الرحلة اصلا ده ظلم، خصوصا ان برشلونة نفسه واضح انه مقتنع بيه، وواضح انه شايف عنده امكانيات تستحق الاستثمار، والا ما كانش هيضمه، ما كانش هيحطه في صورة زي دي اصلا. وفي النهاية يمكن حمزة ينجح ويمكن يفشل، دي طبيعة كرة القدم. لكن اللي ما ينفعش يحصل ان اول ناس تحبطه تكون من نفس بلد، لان الطبيعي ان الاجنبي يبقى محايد، لكن ابن بلدك هو اللي يدعمك مش العكس. وعشان كده الصورة دي بالنسبة لي مش مجرد صورة، الصورة ديت رسالة بتقول ان حلم لاعب مصري صغير وصل لمكان ناس كتير كانت شايفاه مستحيل، والباقي دلوقتي في ملعب حمزة نفسه هو اللي هيكتب الفصل الجاي من القصة. واحنا كلنا بنتمنى يكون فاصل يخلينا نفتخر بيه كلنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمه بلايك، ولو انت على اليوتيوب فعل الجرس علشان دايما يوصل لك كل جديد. كملوا رحلتكم معانا في كاس العالم لحد اخر يوم في المونديال، ودايما تنورنا هنا على قناة المشاغف. كان معاكم احمد صابر، واحنا هنا بنفهم الكورة مش بس بنتفرج عليها. سلام يا فرسان.